اه مسيو بتاع المنفوخ. انت والقالمه نتاعك نحيتو اسم لطفي العبدلي وجعفر القاسمي. اه من جائزة أفضل ممثل بالنسبة للهربة وتيتي الهربة وعلي شورب، أفضل زوز مسلسلات في تونس بدون منازع. اللي أنت تنحي زوز أسامي أبطال كبار، جعفر القاسمي ممثل ممتاز ولطفي العبدلي ممثل عظيم وممثل كبير وممثل قدير، أنت تجي تنحي لهم أساميهم معناتها من جائزة موزايك فام. يا رسول الله يا ربي. وشكون لعب لك بها المرة ذي؟ نقصد في المصداقية، راه ما يطلعش الفاشل عارفك هو اللي لعب لك به. يعملها مادام حبة 49% من التاسعة يعملها. كيف في الاخر الكرة استعاد عمر شنو مضمض على الصيام. انا كان نعاود معناتها نعمل معناتها انتخابات عمر 3 تو ناخذهم عادي 49%. علاش ناخذهم؟ ناخذهم عاد وجو احلى شو هم ابكي على همك. ابكي على همك. انا رصت لك في 49% لا حد شيء. انا لطفي العبد الله على الاقل عنده 25 جائزة عالمية، اما ابكي على همك انت مش مستحق لها جائزتكم. بالله تشربوا ماها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.